الإنسان يتميز بالعديد من القدرات الخارقة التي لا يعلمها، وربما يكتشف واحدة منها مع مرور الوقت، كما حصل معي خلال تحضيري لهذه الحلقة. فالقدرات الخاصة أو الخارقة للإنسان تعتبر من المواضيع الجدلية التي لم تحسم بشكل نهائي بعد، وقرأنا عنها قصص كانت في التاريخ سواء عن الأنبياء أو الرسل أو بشخصيات تاريخية بشكل عام. لكن ما سنتحدث عنه في حلقتنا اليوم شيء مختلف تماما عن ما يوجد في المسلسلات أو الأفلام، فنحن نريد أن نتحدث عن القدرات الخارقة الخاصة بالإنسان الذي يمثلك ويمثلني عزيزي المشاهد. والسؤال هنا، هل لديك قدرات خارقة لا تعلم عنها شيء؟ فقط تابع معي الحلقة حتى النهاية لنتعرف عليها. لنبدأ. ينص قانون الجذب الفكري على مجريات حياتنا اليومية، أو ما توصلنا إليه الآن هو ناتج لأفكارنا في الماضي، وأن أفكارنا الحالية هي التي سوف تصنع مستقبلنا. وبالأحرى يقول القانون أن قوة أفكار المرء لها خاصية جذب كبيرة جدا، فكلما فكرت في أشياء أو مواقف سلبية اجتذبتها إليك، وكلما فكرت أو حلمت أو تمنيت وتخليت على كل شيء جميل وجيد ورائع تريد أن تصبح عليه أو تتقنه في حياتك اليومية، فإن قوى الأفكار الصادرة من العقل البشري تجذب كل ما يتمناه الإنسان، أو بطريقة أخرى يمكن تفسيره بشكل بسيط وفي جملة واحدة، وهو ما تسعى إليه سوف يسعى إليك. فإذا كنت تفكر في أشياء حزينة وسيئة طوال الوقت سوف تقابلك المزيد والمزيد من المشاكل والأحزان. وإذا كنت تشعر بالتفاؤل وتنتظر الأحداث السعيدة فقط بصدق سوف تأتي إليك السعادة. رئيسة معهد العلوم وأبحاث علم العقل بكاليفورنيا الطبيبة كاساندرا فيتين صرحت من قبل في أحد المواقع الإلكترونية عن قلقها هي والعديد من العلماء من خوض دراسات في هذا المجال ونشرها للجميع، لأن هناك الكثير من المشعوذين ومحبي السحر والذين من الممكن أن يستخدموا تلك الدراسات لصالحهم الشخصي والتجاري بها على البسطاء من الناس. ولكن أكدت على أن الأمر على وشك أن يتغير، لأن البحث في هذا المجال يستحق المخاطرة وفي نفس الوقت العمل على حماية تلك الدراسات من التقويل والاستغلال. والفيلم الوثائقي الشهير السر الذي تم إنتاجه عام 2006 وحقق مشاهدات كبيرة جدا في جميع أنحاء العالم كان بداية جيدة لفتح الباب أمام التأمل في القدرات العقلية للإنسان بشرح بسيط وواضح، حيث دارت فكرة الفيلم حول شرح قانون الجذب الذي يؤكد قدرة الإنسان على جذب أي شيء يريده في حياته عن طريق التفكير فيه فقط، وأن قانون الجذب لا يستطيع التفريق بين الشيء الجيد والسيء، ولذلك ما تفكر به سوف يأتي إليك حتى لو كان شيئا سيئا. وانتشر هذا الفيلم في جميع أنحاء العالم وشجع الكثير من النجوم والمشاهير أن يتحدثوا عن تجاربهم مع تلك القدرة الخارقة للإنسان، ويتحقق كل ما يحلم به كما صوره في خياله بالضبط. ويعتبر تصريح الإعلامية الشهيرة أوبرا عن قانون الجذب من أكثر التصريحات المؤثرة في هذا الشأن، حيث تحدثت عن رواية دي كولور بوربر، والتي بعد أن قرأتها أصبحت مهووسة بها وتفكر بأحداثها طوال الوقت. وبعد انتقالها إلى ولاية شيكاغو تلقت اتصالا هاتفي من أحد شركاء الإنتاج السينمائي ليخبروها أنها مطلوبة لدور فيلم سينمائي، ولم يخبرها المتحدث عن اسم الفيلم أو تفاصيله. وبعد أن ذهبت للمقابلة اكتشفت أن الفيلم مأخوذ عن تلك الرواية التي سحرتها لفترة طويلة، ولكن بعد رحيلها من المقابلة لم تتلقى أي ردة فعل منذ فترة طويلة، الأمر الذي أشعرها بالحزن، ولكنها لم تيأس وظلت كما أكدت في حوار إعلامي تصلي من أجل هذا الدور وتتخيل نفسها وهي تقوم بتمثيله. وفي نفس اللحظة التي جلست تغني الأغنية التي تجعلها متفائلة تلقت اتصالا من المخرج العالمي ستيفن سبيلبرغ ليطلب مقابلتها في مكتبه. وتقول أوبرا عن تلك اللحظة: لقد غيرت تلك اللحظة حياتي للأبد، لأني أدركت أن لدي القدرة على جذب أي شيء أريده إلى حياتي،
حتى وإن كان يبدو مستحيل، وكل هذا عن طريق عقلي وشغفي ورغبتي الصادقة في هذا الشيء. وقد ترشحت أوبرا لجائزة أوسكار أفضل ممثلة مساعدة عن هذا الفيلم في عام 1986. ومن المشاهير الذين لهم شعبية كبيرة في المجتمع العربي وتحدثوا عن قانون الجذب والقدرة الخارقة الكامنة في عقل الإنسان هو النجم الأمريكي الشهير جيم كاري. تناول جيم كاري قانون الجذب في أحاديثه العامة بشكل روحاني، حيث فسر قانون الجذب بأنه تسييد لقوة إيمان ونية الإنسان فيما يريده. فإذا أردت شيئا ما بصدق ورغبة خالصة من أي نوايا سيئة، كل ما عليك أن تفعله كما قال جيم كاري يتلخص في 3 خطوات: تخيل ما تريده، صدق أنت تستحقه، واستقبل الحلم دون خوف أو تردد. وصرح جيم كاري أنه لا يوجد شيء على وجه الأرض لم يتخيله أحد أو يفكر به قبل أن يظهر للحياة ويكون له وجود مادي. وتصديقا لمقولة النجم جيم كاري، تحدث أحد علماء الفيزياء الكمية في الفيلم الوثائقي السر عن وجود نظرية بالفعل تثبت أنه من الصعب أن يكون هناك واقع مادي قبل وجود عقل قام بالتفكير فيه. ولكن عزيزي المشاهد، دعنا نترك الأفلام أو الأقوال جانبا ونتحدث عن أشياء أو دلائل ربما شعرت بها يوما ما أو شاهدتها، مثل عقار البلاسيبو. ربما تسمع كلمة عقار يخطر في ذهنك الدواء. نعم، الدواء. سوف نتكلم عن علاج البلاسيبو أو العلاج بالإيحاء، ولكن دعنا نعرف عقار البلاسيبو أولا. اسمه مشتق من اللغة اللاتينية ومعناها باللغة الإنجليزية I shall please، ويكون على شكل الأقراص العلاجية المعتادة ولها نفس الطعم والرائحة، ولكنه لا يحتوي على أي عقاقير طبية، حيث يضع به الأطباء سكر وبكتيريا جيدة ومكونات أخرى، ولذلك يطلق عليه بعض الأطباء حبوب السكر. هذا فقط تعريفا حول هذا الدواء. ولكن كما قلنا في الأول، العلاج بالبلاسيبو أو العلاج بالإيحاء هو أمر تم الاعتراف به علميا وطبيا على مستوى العالم، وهذا العلاج يتم تطبيقه على الإنسان الذي يعاني العديد من الأمراض الجسدية نتيجة الأمراض النفسية، حيث تقوم أفكاره عن طريق قانون الجذب كما ذكرنا في الأول ليجذب لجسده أمراض لا يعاني منها، فيشعر باضطراب أو عدم اتزان أو تسارع في ضربات القلب. يتأكد الطبيب أن ما يعاني منه المريض ليس جسدي، أي أن المريض جلب لجسده التهلكة عن طريق التفكير فيها، وهو ليس به شيء. يقوم بإعطائه حبوب البلاسيبو ويخبره أنه مريض بمرض ما وأن هذا هو علاجه، وسوف يتناوله لمدة أسبوع وسوف يشفى بإذن الله. ليجد الطبيب هذا المريض بعد أسبوع في الاستشارة تحسنت حالته بالفعل، ظنا منه أن الدواء هو الذي شفاه. ومن أهم الأمراض التي يتم علاجها بهذا الأسلوب هي الأرق والصداع المزمن والاكتئاب والقولون العصبي. والبلاسيبو يؤكد لنا أن قانون الجذب حقيقي عزيزي المشاهد، وأن عقل الإنسان قادر على إيذاء جسمه وعلاجه أيضا، وأن قوى العقل في الإيحاء هي قوى لا يجب أن يستهين بها المرء. والقوى الخارقة لعقل الإنسان لا تتوقف عند جسده فقط، بل أن عقل الإنسان يعي ويشعر بما حوله جيدا. ولأن العالم كله يتكون من الطاقة، فإن الإنسان يستطيع أن يشعر بالطاقة من حوله، والتي يطلق عليها اسم الهالة. والهالة هي مجال الطاقة الذي يحيط بكل شيء مادي يتكون من ذرات، حيث أن كل ذرة بها إلكترونات وبروتونات، والتي تتحرك بشكل مستمر حول الشيء المادي. وتلك الحركة تخلق ذبذبات كهربائية ومغناطيسية، والذبذبات التي تخص الكائنات الحية تتحرك بشكل أسرع. ولذلك يمكن لبعض المتمرسين في التأمل واليوغا يروا الهالة التي تحيط بالكائنات الحية، حيث تظهر لهم بألوان مختلفة، وكل لون يعبر عن حالة عقلية ونفسية مختلفة. فالهالة التي تحيط بجسم الإنسان إذ لم تستطع رؤيتها بعينك المجردة لأنك لست خبيرا روحي، فقدراتك الفطرية عزيزي المشاهد قادرة أن تشعر بتلك الهالة وبتأثيرها على مجال الطاقة الخاص بك. لأن الأشخاص الذين يعانون من الطاقة السلبية والأفكار الحزينة أو الشريرة
يظهر هذا في هالاتهم بشكل واضح، حيث يتغير لون الهالة التي تحيط بأجسادهم فيتكون لهم واقع سيء على نفس من حوله. ولذلك دائما ما كانت الشخصيات الروحانية التاريخية يتم رسمها وحول جسدها ضوء أبيض مشع بالإيجابية، لأن هذا هو لون هالتهم الصافية الممتلئة بالحب والسلام. وأنت عزيزي المشاهد لديك تلك القوة الخارقة على استشعار هالة الناس، وأنت لا تنصت إليها في معظم الأحيان. فإذا أردنا أن نفهم تلك القدرة في حياتنا اليومية العادية، فعلينا أن نركز عزيزي المشاهد على أشياء عادية نرددها دائما في حياتنا اليومية ولا نعي حجمها الحقيقي. عندما تصف دخول شخص لمنزلك بأنه ثقيل، أو باللغة الدارجة هذا الشخص ثقيل على القلب، أنت لا تكذب، فهذا معناه أن حقل الطاقة حول جسدك قد تم انتهاكه بحقل الطاقة التي تخص الزائر الثقيل، فتشعر بانقباض في معدتك وضيق في صدرك وتظن أن ليس هناك سبب مقنع للقلق من هذا الشخص. ولكن هذا ما تم إثباته علميا من خلال دراسة في أوائل القرن ال19 بجامعة نيوجيرسي، حيث أثبت أطباء المخ والأعصاب من خلال تجاربهم على القرود أن الفصوص الأمامية من مخ القرد تقوم بإرسال إنذار لباقي الجسد عندما يقترب جسم غريب منه ويقتحم حقل الطاقة الخاصة به، الأمر الذي ينطبق على الإنسان عندما يشعر بشيء يتحرك وراءه دون أن يراه أو يسمعه فيلتفت فيجد أحد يحاول إخافته على سبيل المداعبة. واستشعار الشخص القادم من الخلف يكون بسبب اقتحام حقل الطاقة للشخص الجالس، فيقوم المخ بإرسال إشارة عن وجود دخيل، وتلك القدرات الخاصة التي يمكن أن يقوم الإنسان بتطويرها على مستوى عال كما يفعل محاربي رياضة الكونغ فو. وتعتبر تجربة وهم اليد المطاطية من أشهر التجارب التي أثبتت قدرة أي إنسان على التواصل بحقل الطاقة حول جسده دون أن يربطه به شيء مادي. وتم إثبات قدرة العقل على الشعور بشيء حول الجسد وهو لا ينتمي إليه. في تلك التجربة يضع الشخص يده على المنضدة ويغطيها القائم على التجربة فلا يراها الشخص المشارك، ومن ثم يقوم بوضع أمام عينه يد مطاطية، ويبدأ القائم بالتجربة لمدة دقيقتان بلمس يد المشارك في التجربة واليد المطاطية بنفس الطريقة، ثم يقوم عن لمس يد والاستمرار في لمس اليد المطاطية لنجد أن الشخص قد شعر بما يحدث لليد المطاطية وكأنها يده. وكل هذا يخبرنا على أن عقل الإنسان يظل لغزا ولم نكتشف منه إلا القليل. وقد أكد العديد من العلماء على أن الإنسان بكل ما حققه من إنجازات فهو يستخدم فقط 5% من قدرات عقله الخارقة، الأمر الذي يجعلنا في ترقب وانتظار كل المفاجآت التي قد يضعها لنا العقل البشري. وفي نهاية هذه الحلقة إذا كنت غير مشترك في القناة فماذا تنتظر؟ اضغط على زر الاشتراك الموجود في كبسة حمراء أسفل الفيديو والضغط على زر الإعجاب طبعا إن أعجبك الفيديو. مع السلامة.